الاميرات، كيف عاملين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا مزيانين وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. المهم غبرت عليكم بزاف هاد الفترة هذه، ولكن ها انا جيت. المهم كيف ما كتشوفوا، هذا النهار هذا غنمشيو ندوزو هذا النهار هذا في اقصر. في الحقيقة كنا باغيين نمشيو هذا العين الزرقاء، ولكن ما كتبش يديروا فيها شي اصلاحات. المهم غندوزو هذا النهار هذا مع بعضنا، غنفطروا، غنتغداو. المهم غندوزو واحد النهار اللي مزيون وبغيت نشاركو معكم. المهم بغيتكم تعطيوني رايكم كيفاش جاتكم ال qualité هاد المرة هادي ديال، حيت هاد المرة شريت ايفون وكنصور لكم به. قولوا لي كيف جاكم. المهم انا اصلا كان عندي شاومي Note 14 Pro، كانت الكاميرا ديالو مزيونه، ولكن هذه احسن. يلا خليكم معايا. اخيرا جبرنا فين نجلسوا. الدنيا تبارك الله ما شاء الله هنايا عامره، من الصباح حنا كنتسناو بنادم ينوض. كيف ما كنشوفوا جبرتنا دابا، صافي فطرنا وسالينا. غنزيدو نجلسو شويه، نزيدو نستمتعو بهاد الطبيعة الخلابه وهاد المنظر. الصراحة الله رائع وغزال بزاف، مكيتسخاش نوض من هنا. ولكن المهم دابا حنا باقيين جالسين شوية وعاد غنوضو، غنشوفو عاوتاني بلاصة اخرى نمشيو ولا نتغداو فيها، وهانتوما معانا. كنا خارجين، غنخرجوا عاوتاني نمشيو لواحد بلاصة اخرى قريبه لهنا شويه، وعاوتاني نزيدو نجلسو، وفي نفس الوقت نوجدوا الغدا ديالنا وصافي. وانتم معنا. اذا كيف ما كتشوفوا جبرنا هاد البلاصة هادي، غنجلسوا نعدلوا فيها الغدا ونوجدوا هاد البلاصة هادي. شنو اسمها هاد البلاصة ابو شرا؟ اسمها وادلو. المهم هاد المنظر هذا مزيون الصراحه، الله، بحر والطبيعه. قبيلة كنا في الغابة ودابا جينا البحر. المهم كنوعوا، وهاد النهار هذا هانتوما كتشوفوا كيفاش غيدوز، وخليكم معنا. صارت اما هذوك كبار، قطعوهم، شوف نقطعوهم باش يخرجوا. اجي واخري ما نزلوش كيتسمى ديك الامهات. ما نزلوها ما رافعنا. بشرى عملت طنطوش. هذه عملت حنة. دابا الحنه. تحية لاله العروسة. تحية لاله العروسه. ولكن حادقات. ولكن حادقات واخا. غسلنا يدنا، والله الا غسلنا يدنا، حق الله. لا. قطعهم هيدا. تعمل ليغات. سخسينا من الليغات. مشي على الطنطوره. يعاودوها مخ. ما كنبين لك شي وجه يكون هاني. لا، ماشي قضية وجه. مرة كتبغي تبان، مرة لا. كتبغي لا. تبان. لا، من هيدا بغيت غنهضر واحد الجمله، ما قلتهاش، عرفتي شنو هي؟ انا ماشي حداك. مقطع نبين لك وجهك يسمح له، صافي. زعما انا ماشي حداكه، زعما تقطع الكلام، ماشي حداكه، حيت ماشي عيله حداكه، فهمتيني؟ ايوا مهم عساكلوها كيما صاد شي اللي حنا في الخرجه اللي نقول لك واحد الحاجه، ملي كنكونوا خارجين كناكلوها كيما خلنا، بغيتي تشرطي. سير داركم، سير داركم. بغا يتشرط يمشي لدارو. داك الساعة بغا يحيد الدفرين ولا حيد الحنه. ولا بغا يحيد الحنه. كتشرطي. وانتو شكون اللي عدل لكم؟ كتشرطوا علينا ديالنا. اختي ما كنتشرطوش. مسكينه سنتو. بركة رانا. علي بسمة علي. بغيتي يكونوا فيها. عمر لا يقنعنا. بارك عليكم. زيد زيد شي وحده، هذه صافي قليله عملها في الطول، دخلها في الطول باش ما تبقاش مثلا كاملة في العافية تشوط. حطوهم مع بعضياتهم. ها؟ خلينا ندكسوهم حيتاش كيصدقوا. لصقهم غادي صغار آه. كيتشواو كيبعدوا بعضياتهم. هي لصقهم باش نشوفوا دغيا زيروا مع بعضياتهم. لا اقشوع هادو اللي باقيين. هادو عايز عبد العواد ميت دغيا كيطيحوا دغيا كيمشيو هادو والله عمر. بسرعة في المونتاج يدك. نعم. مفسدة اللحظات الجميلة ديما. وانا جميلة. سلام. شنو شفتو هاد خوتنا كيوجدوا الشوايه، وانا جبت هنايا الحوت الشطون. السيدة بشرى قالت لي جيب معاك السردين. ها فين فينا؟ المهم على اساس انا شات على اساس غنعدلوا الطاجين، جاب لي الله زعما نتشاركوا ونعدلوا الطاجين هيدا زعما. ايوا وجبت لهم هادي، ما جبرتش السردين باش نتسخر وما جبرتش السردين زعما. وجبت الشطون شريته نقيته عدلته، قال لك اسيدي انا من الشوايه. المهم شوي هذا ماشي مشكل، اصلا الحياة تجارب. اذا كيف ما كتشوفوا دابا صافي جبرتونا تغدينا وسالينا وجلسنا شوية ونشطنا الجو. والمهم دابا جبرتونا غنمشيو بحالنا، وشكرا على المشاهدة. المهم الا زدنا عملنا شي حاجة نبارطاجيها معكم، والا ما زدناش صافي كنبغي نقول لكم سلامه وشكرا على المشاهدة.